لالا مولاتي، لالا مولاتي. السلام عليكم مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. اليوم في هذا الفيديو ان شاء الله بنشارك معكم هذا المطروز matelassé، اخر ما كاين في المطروز، في ثلاثة ديال les couleurs، فيه ال blanc cassé، ال vert eau وال taupe. هو هذا وجدت فيه واحد الصالون وبغيت نشاركو معكم، تعطيوني الراي ديالكم كيف جا. كيف كتشوفوا في هذا الصالون هذا خدمناه بال matelassé simple ودخلنا معاه ال grenat في les cales d'eau، les petits coussins. وانتم كتشوفوا النتيجة تبارك الله كيف جات. اللي بغى شي حاجة مرحبا، حنا كاينين في سوق قريعه، الرقم 69 83، واللي بغى شي حاجة يتواصل معايا في التليفون 06 71 51 26 72. مرحبا بكم، ما تنساوش تخلوا لي التعليق ديالكم كيف جاكم هذا الصالون. مرحبا. شاف زينك فتان.